السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة صفية عدنان للتريكو الآلي. هذه الغرزة التي كنت نشرتها قبل يومين على الفيسبوك وأعجبتكم وطلبتم فيديو لها. هي غرزة سهلة كما ترون، مكونة من جزئين. الجزء الأول وهو هذا الحبل الذي كلكم تعرفونه واشتغلتم به من قبل، والثانية هي هذه الغرزة، وهذه الغرزة أيضا تعرفونها لأنني كنت قد عملتها قبل عامين أو 3 لا أتذكر في فيديو، ونالت يعني نجاحا كبيرا، بحيث أنني رأيتها في العديد من الفيديوهات الأجنبية اللواتي أعجبتهم، فاشتغلوا أيضا على قنواتهم، وهي يعني غرزة شخصية لصفية عدنان. اليوم سأريكم طريقة عمل هذه يعني الحافة بمزج هذه الغرزتين. في البداية نبدأ بهذا الحبل والذي تعرفونه، ولكنني سأعيد الأمر للمبتدئات. هو فقط يتكون من 4 غرز. نضبط العربة بالشكل التالي، بحيث نضع أصغر غرزة ممكنة، يعني أصغر رجلاج أو عيار أو كثافة ممكنة. أنا عملت هنا 2، يمكن أن تضعي 1 إذا شئت. ثم نضع غرزة هذا العربة، هذا هي في الوضع العادي، جرزي عادي، نضعه في اس هكذا، ثم نرفع هذه من الجانب، هذه هكذا نضعها هكذا. لماذا؟ ليشتغل عندنا يعني السطر عند المرور إلى اليسار تشتغل الغرز، وعند المرور إلى اليمين لا تشتغل. بالنسبة للباس اب فأنت ستشتغلين طبعا بالسي اكس. إذا أردت أن تشتغليها على وجهتين تضعين غرزتين في الأمام وغرزتين في الخلف، ثم تعملي السي اكس وتشتغلين عادي. إذا أردت أن تشتغليها على واجهة واحدة فأيضا ستضعي فقط سي اكس ثم تشتغلي، ستكون النتيجة أيضا كهذه الماكينة، بحيث تصبح بهذا الشكل هكذا، حبل دائري. بعد هذا الحبل سأشتغل أمامكم بعض السطور. سطرين، عندما يمر السطر لا تشتغل الغرزة، ولكن عند العودة يشتغل. ستشتغلين طبعا بهذا هذا الحبل في العدد الذي ترغبين فيه، يعني حسب العمل الذي تريدين. مثلا أنا هنا اشتغلت، انظروا، اشتغلت كتل لأنني سأعمل على لدي عمل أريد أن أشتغل بحافة كبيرة. المقاييس التي يمكنني أن أعطيك لكي تعلمي أو تعرفي مقدار أو مقياس أو عدد السنتيمات لهذا الحبل، فهو كالتالي: أنك عندما تشتغلين مثلا 1000 سطر سيعطيك 2 متر. تذكري 1000 سطر 2 متر. فإذا أردت أكثر مثلا 3 أمتار 4 أمتار أو 3 مثلا 3 ستشتغلين 1500 سطر. إذا أردت 4 ف2000 وهكذا. هذا هو الحساب الذي حسبته أنا. بعد ذلك سأريك كم يلزمك عند كل رسمة أو غرزة أو حافة. يعني هذه الوردة مثلا، هذه الوردة كم سيلزمك فيها من السنتيمات، سأحسبهم وأريكم بعد بداية الحافة. بعد اشتغال العدد الذي تريدين تبدأين في تركيب هذه على الماكينة.
نأخذ غرزة من الحبل هكذا، ثم نعد 8 غرز فيه، 1 2 3 4 5 6 7 8، ونأخذ هكا، ثم نترك 3 غرز ونضع هكذا. في الأول 8 غرز، بعدها 15 غرزة، نترك فقط غرزة واحدة هنا، ثم نحسب 20 غرزة، ونترك غرزة فقط واحدة، ثم 15 غرزة، ثم 8 غرز، ونترك 3 إبر. هذه هي. في عدد السنتيمات في هذه، يعني هذه الأولى 22 سنتيم، يعني إذا أردت أن تعمليها حافة للباس فيجب أن تحسبي كم واحدة ستعملين في هذا اللباس، ثم تضربين العدد في 22 سنتيم. مثلا إذا أردت مثلا لنقل 5، فستقومين بضرب 5 في 22 سنتيم، والعدد الذي يأتيك من السنتيمات هو الذي ستشتغلينه من الحبل. سأتم 3 أو 4، سأضع الثقالة وسأعيد العربة إلى وضعها الطبيعي بحيث تشتغل جرزي عادي. سأرفع هذه الغرز، أرفع هذه وهذه كلها، هذه ثم أعيد رجلاج أو العيار إلى 8 بعد أن كنت أشتغل ب2 والوضع جرزي عادي. سأمر بالسطرين ثم أعيد هذه الغرز إلى مكانها وأمر بسطرين أخرى. هنا سأبدأ بالغرزة التي حددتكم عنها من قبل، بحيث هنا ضرب، سأرفع هذه وأضعها هنا وهذه هنا، أمر بالسطرين يعني كأي تخريج عادي.
بعدها سأحمل هذه كل خيط من هذه وأضعها فوق غرزتها، الغرزة الموافقة لها، هكذا كما كنت أعمل في الفيديو الذي حدثتكم عنه من قبل. هكذا دائما أبدأ نرجع هذه إلى مكانها حتى تشتغل الغرز، ثم اشتغل عدد السطور التي أريد. وهذه هي النتيجة. عفوا طبعا تحتاج إلى المكواة حتى تبقى مكانها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.